السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في ال tutoriel رقم 4. اليوم غنهضروا على déplacement وال copie ديال ال contenu ديال les cellules ديالنا. مثلا الا بغينا نديبلاسيو ال contenu واحد ال cellule، مثلا هاد ال cellule بغينا نديبلاسيوها من هنا نديوها لواحد المكان واحد اخر، يكفي انك تحط souris على ال cellule حتى تتولي هاد ال flèche ديال déplacement، وتتكليكي sur ال cellule وتتجليسيها vers هذيك ال cellule اللي باغي نتايا. مثلا فين ما بغيتي تحطها غادي تحطها، مثلا حطيتها هنايا، هنا تديبلاصا هذيك ال cellule ديالنا، هنا تكبر ليها هذاك l'alignement ديالها. هذه هي ال déplacement ديال ال cellule، يعني اي cellule بغيتها تنكليكي عليها وبنديبلاسيها، تنكليكي عليها تنحرك ال souris jusqu'à تولي بحال هاد السهم ديال ال déplacement، وتنديبلاسيها فين ما بغيت. دابا غنشوفوا ال copie. ال copie كيف ساهل، بحال عادي، بحال تتكوبي un texte عادي، تنسيليكسيوني ديك les cellules اللي باغي نكوبيهم. مثلا هاد 6 ديال les cellules بغيت نكوبيهم، clic droit تندير copier، تنمشي في اي مكان تندير coller، normalement ندير coller sans aucune modification، تيكولي لك هادوك les cellules ديالك من تما هنا. الا بغيت دابا غنهضروا على سميتو ال reproduction ديال، يعني عندي واحد الشكل ديال ال cellule بغيت نابليكي هاد الشكل ديال هاد ال cellule، بغيت نابليكي على هاد les cellules بستة. تنجي هنايا تنسيليكسيوني هاد ال cellule، تنكليكي sur هاد le bouton ديال reproduire la mise en forme comme ça، وتنجي تنسيليكسيوني بها هاد les six cellules، وتيوليو ليا بحالهم بحال هاد الشكل ديال هاد ال cellule. وكاين واحد دابا نشوفو واحد ما تطرقناش ليها في سميتو في les tutoriels اللي قبل، انك يمكن لك مثلا الا جيت لهاد ال cellule B6 وكتبت 5 5 بليسيت، غادي تعاود نفس الرقم. الا بغيت انني بقى داكشي تتابعي 55 56 57 بلا ما نبقى نكتبو manuellement، غنكتب هنا 55 وغنجي هنايا ونكتب 56، نكتب 56 وغنسيليكسيوني les deux cellules وغادي نجليسي، وغادي les deux cellules وغادي نجليسي vers le bas. كما تنلاحظ ان هاد الارقام ولاو متابعين 55 56 57 58. وكاين طرق اخرين ديال بحال هاد الشكل غنشوفوهم ان شاء الله في les tutoriels اللي جايين من هنا لقدام. وشكرا لتتبعكم، ونتلاقاو ان شاء الله في ال tutoriel رقم 5.